حيت بزاف الناس هضروا عليها. دابا normalement هاد القضية الوداد عندها الاختيار، لان كل شيء عنده الطياره عندهم ساعه. الوداد داروا حسبه، هشام امين جلسوا شافوا بانهم الا بغاو يمشيو من l'hôtel للمطار عندهم واحد ساعة ونص، من المطار غيمشيو خصهم يمشيو واحد ساعتين باش يلاه يديروا ال bagage وداكشي، زيد عليها واحد الساعة ديال الطريق ويخرجوا ويمشيو عاوتاني. alors داروا حسبه غادي يضربوا واحد 7 ديال السوايع باش يمشيو من المطار l'hôtel، l'hôtel المطار، مطار تسنى الحوايج، سير قبل سير دير. قالوا بانه احسن لينا اننا نخرجوا من واشنطن، عندنا واحد 4 السوايع بحال غادي لطنجه، غنمشيو في ال car، ماشي ال car عريبات، غنمشيو في car محترم في جميع الوسائل الراحه، يمشيو في l'autoroute فيها huit voies على خاطرهم، غيخرجوا اللهم يديروها طويلة l'hôtel، غيمشيو غيباتوا، وعاد le lendemain عاد ماشي غيمشيو من واشنطن لفيلادلفيا يدخلوا يلعبوا ال terrain، غيباتوا ومن بعد يفيقوا يديروا داك الشيء ديالهم ويمشيو يلعبوا الماتش، يخسروا الماتش يرجعوا لواشنطن. بالنسبة لهم هذا ال plan حسن من ال plan ديال الطياره، لان الطيارة غتاخذ لهم مجهود اكثر، غتاخذ لهم وقت اكثر، وباش تهز ال matériel ديالك وتمشي للمطار. هذا اختيار اللي داروا يتمنى وهشام، شافوا بان هذه التخريجه، هذه هي التخريجه اللي داروا. كنظن بهذا حل مزيان لهم، لان داكشي ديال l'autoroute وال car وداكشي ما عندك تصحاب غادي داكشي ديال هنا نسى l'autoroute وداكشي غيمشيو à l'aise، وهذا اختيار ديالهم، لان déjà الفيفا مصيبة لهم امور ديالهم كاملة على اساس غيمشيو في الطياره، mais هما ما بغاوش وطلبوا، داروا طلب، حيت هي راه ممنوعة في الاصل، داروا طلب للفيفا باش الفيفا هي تخليهم ياخذوا هذا الاختيار ووافقوا عليه. بالنسبة للجديد هو البرازيلي خدا الفيزا ديالو، خداها اليوم الصباح، غدا يصبح عندهم، غيكون معاهم غدا ان شاء الله، يقطع الطيارة غدا يكون حاضر معاهم. هذاك الوليد بناني فاداه معاه، وليد اللي مجتهد، كانت عليه الهضرة كثيرة، كانت هضره عليك هضره كثيرة بناني، ولكن الناس ما فاهمين، ما فاهمينش الناس. هذاك الوليد بالعكس برافو الامين، انا عجبني هذا القرار ديال الامين وديال هشام، انه هذاك الوليد ولد الوداد كان طلعوا مكوين الفريق الاول، كيقرا في مستوى كبير جدا، لان دايرين معاه شارطين عليه انه كل مرة يجيب لهم les bulletins ديالو. السيد ديما عنده mention très bien، عنده bac français، غيجي كنظن نهار الحد اثنين يدوز ال bac français ديالو، ومن بعد غادي يرجع وفي juillet عاد غيكون عنده لغة. الدري مجتهد كويري، بالعكس امين خلاه معاه، c'est très très bien intégré les jeunes ديال الوداد، وهذا هو هادشي اللي دابا القيامة الجامعة ودايره هاد دراسة ورياضة ودايرين هاد القيامة باش الولاد يقرا. حتى لا ما دارتش معاك في الكره الدور تلقى راسك بعدا شاد شي حاجة، قاري شي حاجة، عندك شي حاجة. mais كنظن بالعكس ما هو اللي ايجابية اللي ربما طرحوه، انا كانوا عطاوني هذه الملاحظة، هو ان زعما دا هاد البناني وما مشوش اللعابه اللي سيناو des contrats professionnels اللي كانوا في تما في les espoirs، فهمتي؟ mais هذا كان اختيار ديال الوداد فيه بزاف د الحوايج، من غير انه فعلا كان مع موكوينا وكان موكوينا متشبت به وبقى معاه، وكاين اختيار في اطار اخر، هو ان كاينين لاعبين في الوداد، لان تما كاين تسويق ديال الصورة، كاين بزاف ديال الاشياء، بغاو الوداد من الاشياء اللي سوقوا بهم الصورة عندهم لاعبين، لان راه غير كومينيكيو عليها ليه لاعب اللي جا وعنده امتحان وكيقرا وعندنا لاعب من فدا، فكل فريق يكون عنده اختيار واحد التوجه في واحد الشكل. هما بغاو يسوقوا لهذا الوليد بهذا الشكل انه غيرجع وغادي يدير الامتحان ديالو وغيرجع كذا، ماشي بالضرورة مشى راه غيلعب، راه ماشي كلشي اللي مشى راه غيلعب. oui c'est normal، بالعكس برافو، فكرة جميلة جدا، surtout انه ولد الوداد وكبر في الوداد، وها هو يا وليد انجو بعدا هذا مثال للوليدات الصغار. السيد ها هو يمشي ل coupe du monde ومن بعد يجي ياخذ الامتحان ديالو lundi ومن بعد غيرجع يبقى مع الوداد. كاع les résultats ديالو كانوا ايجابيين، لان هشام فاش هضر مع والديه فهضروا على ان خصو يكون متفوق، السيد ديما عنده mention ديال très bien، c'est très très bien، bravo bravo. هذه اشارة جميلة ان هذوك الوليدات في les espoirs عندهم امل. ان pourquoi pas يدوزوا l'équipe première. وها هو دابا واحد من هاد الوليدات، ها هو غيمشي مع الوداد مع l'équipe الميريكان، مزيان. نتمناو الخير. علاش دابا ولد الوداد ما يمشيش؟ علاش؟ بالعكس، يمشي ولد الوداد ويكون معاهم، ça fait plaisir، مزيانه. alors كيف قلنا، البرازيلي خدا الفيزا، غدا يكون معاهم. هذاك ديك اللعاب ديال الكونغو اليوم فرقته لاعبه، فما لعبوهش باش ما يتوعدش وداك الشيء. تسناو يسالي الماتش وداك الشيء، عاد يقدر يلتحق، ماشي يلتحق، غيهضروا بعدا مع الوداد باش يقادوا معاهم الفلوس وداك الشيء، عاد يجي ولا ما يجيش. اليوم اخر وقت، اليوم 10، ياك؟ اليوم اخر نهار في اليوم 10. في الميركاتو. اليوم بالليل. يعني مع 12 اللي كنظن يتسد. اليوم يعني بقات هاد العشيه، الماتش غيكون سالا، من بعد غيهضروا باش يهضروا على les petits détails ديال الفلوس. الا تفاهموا راه غيسيني الكترونيا. بحال البرازيلي. بحال البرازيلي، غيقيدوه وغيلتحق بهم، ويصيفطوا ليه يلتحق بهم. الا ما تفاهموش على الفلوس، بحال البوليفي، بوليفي تا في الاول قالوا لهم اه صافي d'accord، ومن بعد عاوتاني زادوا واحد البند اخر وداك الشيء. هذا الشيء اللي كاين jusqu'à maintenant. Mais à part ça الامور كلها مزيانه. شنا store ديال الوداد في هاد اليومين complet complet. هذه اشارة جميلة ان الجمهور ديال الوداد جاب فرقه. فكيف قلنا، فسخوا العقد مع السي ملوكي le 7، سيناو مع الشركة ديال التونيات le 8، le 9 حلو store، ففي حد ذاته في شهير.